بسم الله والصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي راكم دايرين خياتي؟ ان شاء الله تكونوا بخير مهنيين وتلقاكم هذا الفيديو كامل لاباس. كانت هذه اول طاولة ليوم رمضان، اختكم ما تبارطاجي لا قبل رمضان لا هم يحزنون. يعني كي نقول لكم هذه اول طاولة ليا، صح اول طاولة ليا، ما نحبش كيما يقولوا نزيد عليها ونفوخ عليها. قبل ما نشوفوا la vidéo نقول لكم صلوا وسلموا دايما على حبيبنا وشفيعنا يوم القيامة، وديروا لي j'aime حبيباتي، ونقول لكم صحة فطوركم وصحة صيامكم، وربي يتقبل منا صالح الأعمال إن شاء الله، وكل عام وأنتم إلى الله أقرب. كان عندي هنا المنيو تاعي، شوفوا الشوربة فريك على قانيها، rouleau تاع بطاطا بالفرماج والجلبانة ما شاء الله، سلطة عادية كي تاع زمان كما يقولون normal كما تاع سائر الأيام، لأنه رمضان ماهوش شهر ماكلة يا خياتي، شهر العبادات. سبحان الله، ذاك الكرم تاع الله سبحانه وتعالى، كل أبواب جهنم تغلق وأبواب الجنة في 8 تفتح. ما بالكم روحوا ندقدقوا على جهنم بالتبذير. شوفوا التبذير شحال واعر، حتى الله سبحانه وتعالى نعت المبذرين بإخوان الشياطين لدرجة الكفر تاع التبذير. يا خيتي ما تبذروش، طيبوا قيسكم قيس حالكم، لأنه معدة وحدة ما رايش هذه المعدة رايحة تتكسل، رايحة تكبر، رايحة تولي عندكم زوج معدات. رمضان عبادة وليس معدة. هنا شوفوا نتوما، شوفوا انا نحكي، عندي شوربة فريك كما تعرفوا اختكم، انا شوربة فريك نزيد معاها الخضار، صدقوني مكاش واحد كلاها عندي والله العظيم واني في رمضانه وما شكرهاش وما عجبتوش، مع شوية تاع دجاج فقط، يعني الجود من موجود والحمد لله. ودرت حريره تاعي هنا نصبتها بنتي فقط للامانة، مانيش انايا، قلت لها مادام رمضان والقرايص وكاع تعلمي تعلم بنتي. دارت quantité لاباس بها، هذه ال quantité انا اللي كنتم تشوفوا فيها تعطيني 3 ايام، ما نطيبش كل يوم. قلاتها مرقتها، دارت لها الحشاوش كرافس قصبر كامل، لانه البنه كاملة في التقليه خياتي، الا ما قلتش الماكلة تاعك ما راهيش رايحة تجيب لينا. ومرقتها، ومن بعد في التالي طحنت هذيك الخضيرات، عقدتها بالفارينه، زوج مغرفات فارينه، زدت لها تبلتها كما كنت تشوفوا بحبه جومبو تاع دجاج ونعناع يابس، وخليتها تتكتك على خاطرها وغطيتها وخليتها تتجمر. بجهة واحدة اخرى درت la sauce جلبانه، la sauce blanc، يعني بغيتوش حمرا انا هنايا، درت له زوج طراف تاع الدجاج. هذا الدجاج ما درتوش كامل، في الاخير دوك تشوفوا، يعني درته نصه في ال rouleau ونصه الاخر خبيته في الفريجيدير. الحمد لله الانسان ما يبذرش، يدير قيس وقيس وليداته، ما راهش راح يموت بالجوع، وما راهش كيما يقولوا مجرد قناعة فقط. خياتي اقنعوا تشبعوا، ما تعندوش هذوك القنوات تاع الطبخ وهذيك يعني اللي تشوفيها تقولي نديرها، وديري الموني تاعك فقط، ما تزيديش حريره، سلطة، تحلية، ولا قلب اللوز، ولا اللي كتبها ربي. هنا شوفوا درت المطلوع ما شاء الله، يعني شوفوا جات هايلة، ما نقدرش نستغناو على المطلوع مهما درنا طيبنا واش طيبنا، بصح المطلوع انا واحدة من الناس ما نستغناش عليها. زيدوا حبيبتي هنا rouleau تاع rouleau عفوا ماشي جلبانه، rouleau تاع البطاطا تاعي. تجيبي البطاطا هنا تغسليها تكرفجيها واحد الطبق، والله يا خياتي غير في حقه، اقتصادي راقي والم للضياف ما شاء الله. تكرفجي البطاطا تاعك، تزيدي لها paquet تاع خمارة تاع حلوة، زوج مغرفه تاع فرينه bombée، فلفل كحل، توابل، ملح، كمشه لاباس بها تاع المعدنوس والقزبر. وهنا للامانة فقط اللي يحب نكهة البصل الاخضر ونكهه الثوم يزيد لها عرق تاع بصل مقطع رقيق وزوج سنينات ثوم. انا الله غالب كاين واحد مولاتي مسكين ما يحبش البصل، ما حبيتش ندير البصل ونصمط عليه. يعني شوفوا قلت لكم اللي يحب نكهة البصل. واش نزيدوا لها؟ نزيدوا لها 3 حبيبات بيض. هنا البيض ضروري باش ال rouleau تاعنا يتماسك وما يفتحناش كي نولو يعني ال rouleau فيه. خلطوا عشوائي كيما راكم تشوفوا هكا، يعني عادي جدا. خلطي مليح مليح، وجيبي ورق الطهي تاعك، جيبي سني فرشي هذاك ورق الطهي وفرشي كامل هاد البطاطا تاعك وديريها في الكوشة، شعلي لها من الفوق ومن التحت مده 15 دقيقة حتى 20 دقيقة. المهم كي تشوفوها حمارت دات هذيك التحميره كاع من الفوق سوا، هيا جبدوا البطاطا تاعكم، ما نحوسوش عليها طيب من التحت مليح، طيب من التحت بصح ماشي لدرجة اللي نحوسوا عليها من الفوق. المهم من الفوق تخرج حمراء لاباس بها. نحوسو حنا على الوجه. هي راهي طيب وانتيا وجدي خيتي طرشونه تكون كبيرة وتكون مشمخه. هنا نحتاجو طرشونه مشمخه كي شغل انا نخدمو في rouleau pâtisserie هاكاك، لانه كي تكون طرشونه مشمخه تساعدنا باش نرولو البطاطا تاعنا. يجي قلت لكم هذا الطبق ما شاء الله. هي طيب وانتي جيبي الدجاج تاعك فتية، زيدوا له الفرماج اللي كاين، فرماج كريمي تاع 100 درو. المهم دائما نقول لكم الجود من الموجود، لانه كاين بعض الوصفات ما تتطلبش يعني باش نوفروا لها كلش، غير من حاجة قليله وتجينا شابه. هنا كملوا معايا حتى التالي خياتي، ودائما نهضروا على التبذير ونقول لكم التبذير ماهوش مليح خياتي. لكن لوكم هذوك الدراهم وعنده الانسان كافي يا اخي يروح يصدق. كاين الناس محتاجين، كاين الناس ما عندهمش فريجيدارات، كاين الناس ما عندهمش كليماتيزارات، كاين الناس فيهم مدين، كاين اللي والله ما هم صايبين تبا يشروا الدواء. من الاحسن يستغل الانسان هذوك الدراهم في الصدقة خير من يرميهم في ال poubelle اكرمكم الله. هنا راكم تشوفوا هذا الخليط ما درتوش كامل، درت نص فقط للامانة، لاني صح كنت رايحة نديرو كامل ومن بعد كي صتو ياسر قلت لبنتي لا بزاف، حطيه في الفريجيدير وخليه غدوه نديرو به عفسه وخده اخرى. هنا ال rouleau كي تقلعوه كفتوه على فمو هكا، يعني ما تحطوهش بالكاغط، ونحي هذاك الكاغط تاعك بالموس وجيبي ذاك الفرماج وذاك الدجاج فرشيه من الفوق كم تشوفوا كيما هكا. ومن بعد كينا رولي والضغطي، ما تخافيش لاش تشقق لك ولا تفتح، normal عادي. وكاين ملاحظة واحدة اخرى خياتي نقولها لكم هنا للامانة، ال rouleau تاعكم ما تقطعوش وهو سخون. انا كان المغرب ياذن وكنت مزروبه قطعته وهو سخون، لا لا حبيبتي ما تقطعوش وهو سخون، على الاقل خلوه 10 دقائق يبرد، يجيكم واقف ويجيكم الشباب، يجيكم الله الله عليه. شوفوا هنا يعني الكمية اللي عطاها لي الله يبارك عليه. تحبوا تخلوه كيما هكا، تحبوا تزيدوا له شوية فرماج وترجعوا في الكوشة، هنا الاختيار يبقى لكم، يعني ماشي ضروري تزيدوا له الفرماج وترجعوا في الكوشة. راكم تشوفوا المنظر تاعو الله يبارك عليه. شوفوا كملوا حتى التالي. هنايا كان ال rouleau تاعي كيما هكا، انا زدت له واحد الكميشه تاع فرماج وحطيته في الكوشة، بصح قلت لكم خياتي ماشي ضروري، خلوه يبرد même pas 10 دقائق ربع ساعة باش يشد روحو والتقطاع تاعو يجيكم ساهل. نخليكم تكملوا la vidéo حتى التالي تيكم ولا للتبذير خياتي. الى فيديو اخر ان شاء الله، السلام عليكم.